أنا سويت كل شي بحياتي، طبة وطلعة وسفر، زيارات، سويت علاقات هواية، كل شي سويت. شغلي كان زين، الخير كان هواية، بس بحياتي ما حسيت بطعم الراحة، ما ارتاحيت أبد. أنا صدق تعبت، كلش تعبت. حبيتك، قلت راح ألقى الراحة وياك. أنت احتويتني في فترة من الفترات، وأنا بقيت متمسكة بيك، مو مثلك كنت بس من الضوج وعندك مشكلة تيجي ترتاح يمي، ومع ذلك أنا ما قصرت وياك، بقيت متمسكة بيك لآخر نفس. قلت هو هذا الرجال اللي لازم أكمل حياتي وياه. خلينا نتزوج. أنا أدري بيك تحبني، مو بس تحبني، تحبتني. أنت حبيبي وأنا نوارة. نتزوج هنا بالشقة، شقة حلوة. صحتك زينة؟ شبيه يا حمودي خبل. انت متأكدة زينة ما بيك شي؟ ايش صار بيك؟ من وراك. ليش انا سويت؟ حبك سوى بي هيك.